السلام عليكم اخوتي. قبل ما نبدا الفيديو تاع اليوم حبيت اول حاجه نعتذر من الناس اللي كانوا يستناو في الفيديو تاعي وطولت عليهم، نقول لكم سمحوا لي بزاف على الروطار. الحاجه الثانيه هي السبه اللي خلاتني نطول المده هذه كاع، وهي بكل بساطه اني بديت نفشل. ما تخلعوش، ماشي فشلت كاع، مي صح بديت نفشل. يعني الفيديو الاخر اللي حطيته وهضرت فيه على الفيرست امبريشن تاعي على انيم او نوجيرسيست، حطيت فيه هاي هوبس، يعني صح امل كبيره، مي في الاخر الفيديو مازال ملحقش 200 فيو لدرك. وهذه السبه اللي خلاتني نحبس شويه ونخمم مع روحي نشوف واش ندير. جوني بزاف افكار تاع نهضر على حوايج خاطيه الانمي، جوني افكار تاع نبدل اللغه، يعني نولي نهضر بلونجلي، مي في الاخر لحقت القناعه اني مادام بديت حاجه لازم نتم فيها مهما كان. المهم بلا ما نطول عليكم، الفيديو تاع اليوم كما قريتوا لتحت في العنوان راح يهضر على انيم ريزيرو. بقاو معايا. اول مره سمعت بانيم ريزيرو، ولا خلينا نقوله المليون مره اللي سمعت به، هي في كل خطره نسقسي صحابي واش من انيم اللي تنصحوني نتفرجوا، والجواب تاعهم يكون كيما هكذا. شوف نقولك حاجه عليك وعلى ريزيرو، يكذب عليك طوب ريزيرو، ما تمسخرش على اخرى، او الميور هذاك جامي في حياتي شفت انيم خير منه، شبيك؟ اي خديت برايهم ورحت نتفرجوا. المهم بعد ما كملت نتفرج الانيم رحت ديريكت جبت الديت نوت وبديت نتفكر في كاع اللي قالوا لي عليه باش نكتب اساميهم تماك وما ننساهمش الخطره الجايه. يعطيهم الصحه والله كانوا ناس ملاح. خليوني اول حاجه نعطيكم شويه معلومات على الانمي. الانمي تاع ريزيرو بدا العرض تاعو في 4 افريل 2016 وكان مقتبس من لايت نوفل، واللي ما عمبالهمش واش معناتها اللايت نوفل مازال ندير فيديو نشرح فيه الفرق بين اللايت نوفل والمونغا. عمبالي بلي راني نمد بزاف وعود على فيديوهات ومانيش نلقى الوقت باش نديرهم. المهم الانمي يحكي على المين كاركتر تاعنا اللي اسمه سوبارو، اللي خطره وحده دخل في عالم واحد اخر، والبشر اللي كيما انا وانتوما ما اكزيستيوش. اذا سقسيتوني كيفاش وعلاش ووقتاش وكيفاش دخل العالم هذا، نقول لكم حاجه واحده: جوين ذا كلاب. واش من كلاب؟ الكلاب تاع العباد اللي ما عمبالهمش علاش وكيفاش ووقتاش وكيفاش دخل سوبارو للعالم هذا، ولا بكل بساطه ما عمبالهمش كاع واش صرا في الانيم. وبالمناسبه حبيت نقول لكم برك باللي الكلاب هذا فيه كاع ناس يتفرجوا ريزيرو، وكاع الناس اللي مازال ما تفرجوش، وكاع الناس اللي راح يتفرجوه، وكاع الناس اللي ما راحش يتفرجوه. ولا باختصار لعبه تاع الدنيا هذه بكل غير مؤلف اللايت نوفل تاع ريزيرو. بصح ما لومهمش لانه 25 حلقه ما كانتش كافيه باش يهضروا فيها على كلش، هي كان لازم يكلاسيو الحوايج على حسب الاهميه تاعهم. بلي ما فهمتونيش على هكاك راح نعطيكم اكزامبل. مثلا كان لازم يورونا كيفاش يعذبوا سوبارو، ولا كيفاش انه سوبارو هو اكبر حلاف في الدنيا هذه، ولا اهم حاجه في الانمي هذا كاع انهم يورونا باللي سوبارو يقدر يموت ويعاود يحيا في الباسي. ولانه المشاهدين كيما انا وانتم ما نفهموش بالخف، كانوا لازم يقتلوا سوبارو 200 خطره على الاقل باش نفهموا باللي سوبارو يقدر يموت ويعاود يحيا في الباسي ويعاود يعيش هذيك الفتره باش يصحح الاخطاء تاعو، باش يفوت التشيك بوينت اللي بعدها، باش يفوت الميسيون هذيك. شغلنا نتفرجوا في اللعبه واو 8 حلقات كاع وانا نتفرج في نفس المشهد، وهذا وين لحقت لي ليدي اللي كنتوا حابين توصلوها لي. واو اوسم ثانك يو. المهم ما ديروش عليه لاني كل خطره نسمع اسم ريزيرو ويصرى لي كيما هكذا اوكي. في الفيديو هذا نسوي الترتيب تاع نبدا نحضر على القصه تاع الانمي، وبعد نهضر على الشخصيات، وبعد نهضر على الساوند تراكس. انه صح الانمي هذا ما يستاهلش. تخيل 25 حلقه وانت تصبر في روحك انه الحلقه هذه معليش نتفرجها بالك يفهمون واش راه صاري، وتفوت هذيك الحلقه وتفوت اللي بعدها واللي بعدها، بوم تلقى لاني مكمل وانت ما فاهم والو، تلقى بلي حياتك ضاعت وعم بالي بلي تو ماتش دراما. اي نو المهم نكمل نحكي لكم واش فهمت من الانيم هذا كاع. سوبارو في الحلقه الاولى وكي دخل لعالم جديد تلاقى بواحد طفله اسمها ايميليا اللي نقذته من عصابه كانوا راح يتعداو عليه، كيما راكم تيماجينيو دركا بدات رومانس من الحلقه الاولى. وهذا الشيء كاع فكرني بسورد ارت اونلاين، بصح الفرق بينه وبين ريزيرو انه في سورد ارت اونلاين رومانس لحقت الليفل سوبر ساين، وفي ريزيرو الفريند زون هي اللي لحقت الليفل سوبر ساين. المهم سوبارو بوم مات وكي عاود حيا بدا يجري مور الطفله هذيك اللي لقى من بعد باللي هي اميره. كاين بزاف من الناس يكرهوها لانهم يشتبهوا فيها انها هي الساحره اللي ما عمبنا عليها والو، ما عمبناش على الناس هذو يكرهوها. تقدروا تلحقوها مع كاع الحكايات اللي ما فهمناهمش في الانيم. وهذا هو الانيم بكل تفصيل، يعني كاع لي ديتاي اللي فيه هذا هو.
الانمي في رايي كان حب يقلد الجور تاع سورد ارت اونلاين، بصح حب يكوفها بانه يدير عفايس جدد وهذاك وين عماها. انا نفضل انمي يكون فوتوكوبي على انمي واحد اخر ولا الاوريجيناليتي الكارثيه اللي كيما هذه. والحاجه اللي عجبتني في هذا الانمي هو اخيرا عجبتني حاجه في ريزيرو، هي التواصل بين الشخصيات، ولا كيفاش حاولوا يبينوا انه الشخصيات مترابطه ببعضها، كيفاش انه كل شخصيه كان عندها شخصيه واحده اخرى عزيزه عليها بزاف وكانت قادره تعاني على جالها، وحاولوا بكل قوه يبينوا المعاناه هذيك بلا معنى. يعني نوعيه عرس فريزيرو كانت كيف اي انمي خرج في 2016، ما كانش كاين بزاف فايتس بصح خداو حقهم في الوقت وفي الجرافيزم وفي لي ديتاي اللي فيهم. القرارات انهم يحولوا اللايت نوفل انمي ديريكت كان باين باللي قرار متسرع بزاف، يعني كان المفروض انهم يحولوا اللايت نوفل المانجا باش يبينوا التفاصيل تاع القصه والمحاكاه وكاع، ومن بعد يحولوا المانجا الانمي باش يتقربوا اكثر للمشاهد، لانه هذه ماهيش روايه تاع لي ميزيغاب اللي تقدر ديرها في فيلم تاع ساعه ولا ساعتين، هذا انمي يعني حلقات، يعني ملل في ملل اسملل. القرار الثاني اللي كان باين باللي غلط هو انهم بداو الرومانسيه من الحلقه الاولى، وبزياده قتلوا الشخصيه الاولى مع الحلقه الاولى تانيك. يعني مهما كانت السبه تاعك في انك تقتل الشخصيه الرئيسيه مع الحلقه الاولى، المشاهد كي يشوف الشخصيه الرئيسيه تموت في الحلقه الاولى تحكمه خيبه امل، وخاصه انه شاف الرومانسيه بدات. يعني كشغل طفل صغير عطيته حلوه وقربتها لفمه وقد هو حل فمه باش ياكلها لحتى في الارض وعفست عليها، وهذا هو بالضبط واش داروا في ريزيرو. يعني عطاونا امل انه الشخصيه الرئيسيه راح تولي في عالم جديد، يعني راح تتطور، يعني راح تولي باد اس، ماشي خسرت فايت، ماشي جرحت ديريكت قتلوها بدون اي تحلاب. والتكرار تاع الموت تاع سوبارو قضى على اهم حاجه في الانميات وهي الانكسبكتيشنز، يعني الحوايج اللي ما توقعهاش في الانمي ويصراو. يعني فريزيرو اسوأ حاجه راح توقعها هي بالضبط واش راح يصرى. باش تفهموني اكثر، يعني اسوأ حاجه تقدر تتخيلها في الانمي هي الموت، والموت فريزيرو تاع الموت عاود قداش من خطره ولا روتين، يعني حاجه نورمال. والتعذيب تاع الشخصيات والموت تاعهم بابشع طرق ممكنه ما كان عنده حتى معنى، الا اذا كانوا حابين يلحقوا لنا ميساج انه نقدروا نعذبوا الشخصيات تاعنا كيما حبينا وما عندكم ما دخلكم. اوكي. واللي مدير في باله باللي معليش درك يخرج سيزون دوزيام يفهمنا كاع واش صرا في ريزيرو، نو سوري بصح نو، ما كان حتى خبر يقول باللي ريزيرو راح يرجع في هذا العام ولا العوام الجايه، لانه اصلا زوج حلقات الاخرين تاع الموسم الاول كانوا اوريجينال ستوري، يعني الاحداث تاع اللايت نوفل كملوا قبل ما يكمل الانيم، هي زوج حلقات هذوك داروا لهم هكذا وهكذا باش يكملوا الانيم وخلاص. وفي الاخر حبيت نقول لي راهم يسقسيو اسكو ريزيرو يستاهل انه تتفرجوا ولا ها. حبيت نقول لكم اذا تفرجتوا الانمي تاع 2016 كاع بقى لكم غير ريزيرو مازال ما تفرجتوش، روحوا تفرجوه. بالك ريزيرو ما عجبنيش ولا ما عجبش الناس كاع لانهم توقعوا منه بزاف قبل ما يتفرجوه، على كذاك نقول لكم اذا ما كنتم متوقعين والو من ريزيرو كابابل يقدر يعجبكم كي تفرجوه. وهكذا نكونوا كملنا الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. وعن بالي بلي بزاف من اللي جاو يتفرجوا الريفيو هذا حسبت لهم باللي راح نقول ريزيرو هو الطوب وهو الصح وهو كاع. حبيت برك نقول لكم باللي مانيش من الجور تاع بالي بلي سورد ارت اونلاين ماهوش مليح بصح مازال راني حبه بالسيف، ولا جور تاع اي انمي فيه رومانس مليح. بون اذا سميتو الفريند زون رومانس. على كل حال ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وديروا سبسكرايب لاشين باش يلحقكم جديد تاعي، وروحوا ديروا جيم في لاباج فيسبوك ريوريكس اللي راح ندير اللينك تاعها في الديسكريبشن. واذا حبيتوا تفولووني المهم في الانستغرام ريو-ويت تريكس راح ندير اللينك تاعو في الديسكريبشن تانيك. ونتلاقاو في فيديو جاي، دمتم سالمين.